السلام عليكم. معكم مارولاغ موزع معتمد مع لا سوسيتي فوريفر ليفينغ. جيت نشرح لكم في هذا لا فيديو رابيدمون لوتيليزاسيون تاع لو بروغرام كلين 9 ولا لو سيناف. لو سيناف هذا سي ان بروغرام ناتوريل في مدة 9 أيام يصفي لكم الكور تاعكم ويديتوكسينيه ويطيحكم في البو. حاجة مليحة في هذا لو بروغرام انو سي ان بروغرام بيو ناتوريل، ولافونتاج الكبير تاعو انه يلفي لا ديتوكس ولا يدير تصفيه في مده 9 ايام. لا بيريود تاعو قليله بزاف. مكونات تاع هذا البروغرام فيه 2 لتر دو جيل دالوي فيرا ستابيليزي، هامديك 2 لتر. فيه ان ساشي تاع الالترا لايت، هادو سي دي بروتيين ناتوريل. وفيه ثاني دي كومبليمون اليمونتير ا باز دو غارسينيا، وفيها نوتر كومبليمون اليمونتير نقولولو لو تاع. وفيه تاني دي فيبر ناتوريل ولا الياف طبيعيه. تجي معاها نقرد كادو من لا سوسيتي، معاه لو متر ريبون باش تقيسو تميزيريو به. قبل ما تبداو البروغرام تاعكم عندكم فوالا كاينه اون باج هنايا تحدو فيها لوبجيكتيف تاعكم من هذا البروغرام، وهنا تميزيريو رواحكم قبل ما تبداو البروغرام، لي هونش لي كويس لو بوا اكسيتيرا. هنا تحطوا لي ميزور تاعكم قبل ما تبداو البروغرام. عندكم بلاصه باش تحطوا لي ميزور تاعكم ورا البروغرام. نبداو مع بعضنا البروغرام. هو في البروغرام هذا يحب الانسان يصبر له باسكو صعيب سورتو في النهار الاول والثاني، مي يطلب شويه صبر وان شاء الله تكون النتيجه مليحه. نبداو مع بعضنا. فوالا بدينا النهار الاول. واش عندنا؟ بون النهار الاول والثاني بلوتو واش عندنا عندنا صباح ربي مع نوضو نشربو 2 كابسول تاع فوريفر غارسينيا بلس. فوالا دي كابسول تاع فوريفر غارسينيا بلس نشربو الزوج هادو الاولين، هادو الصباح، هادو هما الفطور تاعنا. وراهم نشربو 120 مليلتر تاع لو جيل دالوي فيرا ستابيليزي، 120 مليلتر. من بعد نديرو 30 دقيقة سبور. وراهم نشربو ان كومبريمي تاع الترم. فوالا هاو لو كومبريمي تاع الترم، راهم نشربو هاد لو كومبريمي تاع الترم. هذا هو الفطور تاعنا في النهار الاول والثاني. وعندنا في الكولاسيون نشربو ان ساشي تاع لي فيبر. فوالا نشربو ان ساشي تاع لي فيبر نخلطوه في 240 جوسكا 300 مليلتر تاع الماء. ان ساشي تاع لي فيبر. الكولاسيون نشربوها جويه 10 ل 10 ونص. هذه الكولاسيون تاعنا. من بعد عندنا في الغداء ديجوني نشربو توجور 2 كابسول تاع فوريفر غارسينيا بلس. في الغداء تاعنا ديال جوج طرونشونس الوحده نشربو 2 كابسول تاع غارسينيا. وراهم نشربو 120 مليلتر تاع لو جيل دالوي فيرا ستابيليزي. وراهم ناخدو ان دوز تاع فوريفر غارسينيا الترا لايت. تجي فيها المغرفه تاعها لا دوزيز تاعها لداخل. تهزو مغرفه بودر منا تحطوها في الشيكر تاعكم وتخلطوها ب 300 مليلتر تاع الماء ولا تاع الحليب اكريمي. من بعد وراها ناخدو كومبريمي تاع الترم. فوالا كومبريمي تاع الترم. هذا هو الغداء تاعنا. من بعد عندنا في العشاء ناخدو 2 كومبريمي تاع غارسينيا بلس، وناخدو 120 مليلتر تاع لا بولب دالوي فيرا ستابيليزي. هذا هو العشاء تاعنا. وعندك اون سواري في الليل تاخد 120 مليلتر تاع لالوي فيرا في الليل خلاص قبل ما ترقد. وتشرب بزاف الماء في النهار الاول والثاني. تشربوا بزاف الماء. بيان سور سعيده ونصبروا باسكو هادو هما لا باز تاع البروغرام تاعنا. هو النهار الاول والثاني الفون ديماري ونصبروا فيهم. لكن ريماركيتو ما فيهمش ماكله خلاص، فيهم غير الحوايج ولا لي كومبليمون تاع فوريفر. نروحو لطروزيام جور نوفيام جور. ديجا في النهار الاول والثاني كي تخلصوا النهار الثاني تحسوا روحكم خفاف بزاف. بون طروزيام جور توجور الفطور 2 كومبريمي تاع لي غارسينيا بلس ناخدوهم على صباح ربي. وراهم 120 مليلتر تاع لو جيل دالوي فيرا ستابيليزي. وراهم ان دوز تاع الالترا لايت. وراهم كاين ان كومبريمي تاع الترم. هنا غلطه تاع لامبريسيون، كاين كومبريمي تاع الترم في الفطور. وراهم هاوليك لو ترم هذا هو.
وعندنا 30 مينوت ديكزارسيس كالعادة الصباح. ومن بعد على 10 ولا على 10:30 عندنا ان ساشي تاع لي فيبر، هادي كولاسيون. في الغدا توجور ناخدو 2 كابسول تاع فوريفر غارسينيا، هاديك 2 كابسول. ومن بعد ناخدو دوزة تاع الالترا لايت. ومن بعد هنايا ناخدو وراهم لو تيرم كالعادة، ناخدو وراهم تيرم. هذا في الغدا. عندك في العشاء تاخد 2 كابسول تاع الغارسينيا بلوس تاعك تاع العشاء. ومن بعد عندك ان ريبا تاع 600 كالوري. قالك تروح لاباج 16 حتى 17 باش تلقى اكزامبل تاع عشاء تاع 600 كالوري. عشاء تاع 600 كالوري نعطيكم ان اكزامبل، فيه مورسو ستيك مورسو سكالو بلوتو وشويه روز مع شويه سلطه، هذا عشاء تاع 600 كالوري. وعندك في الليل اشرب على الاقل 240 مليلتر تاع الماء في لاصواري في الليل، خلاص قبل ما ترقد. هذا هو البروغرام تاعنا من النهار الثالث للنهار التاسع. يقول لك كي توصل للنهار التاسع، في الغداء تقدر ترومبلاسي لا دوز تاع الالترا لايت بان بلا تاع 300 كالوري باش تبريباري روحك. سما البروغرام تاع الماكله اللي يجي ورا لو كلين 9. كي خلصت لك لو كلين 9 تسويفي شويه هذا البروغرام تاع الماكله. هادو الناس اللي يديروا لو كلين 9 برك، واللي ما يديروش لو كلين 9 علاه يبريباريو رواحهم بلا تاع 300 كالوري، باسكو ورا لو كلين 9 لا حابين يطيحوا كثر عندهم لا دوزيام ايطاب اللي هي لو اف 15 اللي حابين يطيحوا كثر من لو بوا ولا باش يمسكليو الكور تاعهم. هذا تعريف رابيدمون على البروغرام كلين 9. الى اي حاجه خصكم اي حاجه اطرحوها في كومونتير، نزيد نعطيكم دي ريبونس. السلام عليكم.